هذا مؤسف، وهذا يدخل في تناقض تام لما يأتي على أقلامكم وبعض الأبواق. ما شفتوش الرئيس؟ وين هو الرئيس؟ بطل. شفتوا الرئيس خرج يبقي على خير ولا خرج يطلب العهدة الخامسة؟ احنا اللي يهمنا بالدرجة الأولى أن الشعب كانت عنده الفرصة، شاف الرئيس فرح به. ربما الأقلام تأتي بتحليل أو بتحليل آخر، الصورة ما تخدعش. الشيء اللي شفناه في كل القنوات التلفزيونية ورات الشعب الجزائري فرحان شاف رئيسه، والرئيس كانت له فرصة لنا مرحبا باللي عطاه الله. احنا ماناش نغطوا الحقائق. الرئيس ما بقاتلوش القدرة الصحية اللي كانت عنده في 2008، ماهوش يخرج صباحا ومساء. جات منشآت هامة في العاصمة خرج، راح دشن مسجد الكتشاوة بعد ترميمه، دشن توسيع خط المترو. الشعب الجزائري فرح برئيسه. ومن كان يقول الرئيس ربما راه واحد دمية هكذايا راه مخبيينها ويكذبوا علينا، شفنا حتى الناس يجي زائر اجنبي يقول لك non non ils ont trafiqué l'image. هذا اعلام. C'est tragique. C'est tragique, c'est authentiquement algérien malheureusement.